دكتور modification of البروتين. Post يلا خلاص يلا. دكتور الصوت بس. Post.translational modification of البروتين. يعني ايه اللي بيحصل في البروتين ما بعد الترانسليشن؟ الصوت مش كويس. الصوت مش كويس؟ يقول لك يا باشا البروتين بعد ما بتصنع لازم اغير فيه. بس خالص. ومعظم البروتينز بتصنع بصوره اناكتيف. بعملها موديفيكيشن او حاجه اسمها بروسيسنج عشان تتحول للاكتيف. دايما يا جماعه التصنيع بيحصل في الريبوزوم، لكن الموديفيكيشن بيحصل في جولجي اباريتس واندوبلازميك ريتيكولم. والبروتين بيحصل له اكتيفيشن وانس سينثيسايز وهو طالع كده من الريبوزوم. ببدا بقى في البروسيس اوف الاكتيفيشن. سيادتك عندي حاجتين بعملهم كموديفيكيشن للبروتين. اول حاجه تسمى تريمينج، والحاجه الثانيه تسمى كوفيلنت موديفيكيشن. يبقى في تريمينج وفي كوفيلنت موديفيكيشن. نبدا بالاولى يلا تريمينج. اصحى معايا بقى يلا، الكلام ده مهم وريتم في الامتحان، والسؤال ده من اهم اسئله الدين. في البدايه كلمه تريمينج يعني ايه؟ خلاص يلا. To trim your nail. يعني ايه trim your nail؟ تقلم ضوافرك، تقص ضوافرك. فكلمة trimming يعني قصقصة. هقصقص في البروتين. اصحى معايا يلا. لو هديفاين كلمة trimming هقول removal of a part of the body in chain for activation. الناس اللي واقفة دي يا جماعة يلا بدأنا خلاص. بدري الكرسي الاخضر والاحمر. خلاص. removal of a part of the body type chain for activation. بمعنى سيادتك البروتين بيتصنع بصورة large وinactive. أبدأ أشيل منه حتة، أبدأ أقصقص منه حتة عشان يتحول إلى الأكتوف. صبحي يا مصطفى بتعمل ايه يا مصطفى؟ شغال حكم دولي ما تقعد ساكت. شغال ابراهيم بس كتب ممكن خلاص؟ فين؟ قاعدين في سوق يعني ولا ايه؟ خلاص يلا. يبقى كلمة trimming removal of a part of the body inside chain for activation. هقص حتة من البولي inside chain of البروتين. ليه؟ عشان اعمله activation. لأن معظم البروتين يتم تصنيعها بصورة large وinactive. طب التريمينج ده هيحصل فين؟ ايه السايت اوف التريمينج؟ قال لك ممكن اعمل تريمينج انترا سيلولر، يعني ستيل والبروتين جوه الخليه. وممكن اعمل التريمينج ده اكسترا سيلولر، يعني سيادتك بعد البروتين ما يسيب الخليه. انترا سيلولر زي مين؟ قال لك زي الانسولين. الانسولين بيصنع في صوره كبيره قوي وإن أكتر تسمى بري برو انسولين. يبقى الصورة الكبيرة اللي إن أكتر تسمى إيه؟ بري برو انسولين. وبري يعني قبل، وبرو برضه يعني قبل. فبري برو انسولين ما قبل الانسولين. بشيل منه حتة بيبتايد اسمها سيجنال بيبتايد فيتحول إلى برو انسولين. هيشيل منه حته كمان اسمها سي بيبتايد فيتحول الى الانسولين، وده الفانكشننج وده الاكتيف. وخدنا زي الكلام ده زمان في الكولاجين. كنت بصنع الكولاجين بصوره اسمها ايه؟ بري برو كولاجين الفا. هيشيل منه حته يبقى اسمه برو كولاجين. هيشيل منه حته كمان يبقى اسمه ايه؟ يبقى اسمه كولاجين. فسيادتك دي اسمها تريمينج ريموفال اوف ابار وفي البولي بيبتايد تشين وفي البروتين. عملت هنا تريمينج فين؟ انتراسيلر. ساعات التريمينج القصقصه دي تحصل اكسترا سيلر، يعني بعد البروتين ما بيطلع من الخليه
وده بيحصل في حاجه انت عارفها كويس قوي وامتحنت فيها اسمها زايموجين. فاكر الزايموجين؟ دي انزيم سيجريتد ان inactive فورم. ليه؟ عشان الاكتيف سايت ماله ماسكت باي بولي بيبتايد تشين. ففي في حته بولي بيبتايد تشين زياده مغطيه الاكتيف سايت. اعمل لها تريمنج واقصقصها وبالتالي يتحول للاكتيف فورم. بعد خروجه من الخليه لو تفتكر البيبسيروجين طلع من السيل بتاع الانتستين بس حصل له اكتيفيشن فين؟ في الكافيتي. التريبسيروجين طلع من البنكرياس بس حصل له اكتيفيشن فين؟ في الكافيتي اوف ذا انتستين. يعني حصل له اكتيفيشن اكسترا سيلولر بعد خروج من الخليه. اصحى معايا بتكلم عن عنوان بيجي في الامتحان اسمه Post.translational modification of a protein او Post.translational processing of a protein. وقلت لك معظم البروتينز بتطلع في صوره اكتف. لازم اعمل عليهم بروسيس، اعمل عليهم تعديل عشان يبقوا اكتف. واتفقنا التعديل ده والاكتيفيشن بيحصل at the time they are synthesized from the ribosome. اول ما اخلص تصنيعهم بالريبوزوم ابدا البروسيس بتاع الاكتيفيشن. نوعين من الموديفيكيشن، قصقصه اسمها تريمينج او حاجه اسمها كوفيلنت موديفيكيشن. تريمينج يعني ريموفال اوف ا بارت اوف ذا بولي بيبتايد تشين. ليه يا عم بتعمل ريموفال لبارت؟ قال لك فور اكتيفيشن. التريمينج ده حصل ليه؟ لان معظم البروتين تصنع في صوره لارج وان اكتف. عملت التريمينج جوه الخليه زي الانسولين. جوه الخليه بقصقصه احوله من برو انسولين لبرو انسولين ثم انسولين. او ممكن سيادتك يحصل اكسترا سيلولر، واكسترا سيلولر يعني بعد خروج البروتين من الخليه، وده زي الزايموجين. الزايموجين بعد ما بتسيب الخليه اللي صنعتها ابدا اعمل لها اكتيفيشن. زي مين؟ بيبسيلوجين بيحصل له اكتيفيشن في الكافيتي اوف ذا ستومك. اما التريبسيلوجين طلع من البانكرياس وحصل له اكتيفيشن فين؟ برضه في الكافيتي اوف ذا انتستين. حلو الكلام. ودي اول حاجه بعملها وبعدل بيها البروتين اسمها تريمينج. الحاجه الثانيه اسمها كوفيلنت موديفيكيشن. اسمها كده يا جماعه كوفيلنت موديفيكيشن. عايز افهم كلمه كوفيلنت موديفيكيشن يعني ايه؟ قال لك كلمه كوفيلنت معناها بشبك حاجه كوفيلنت بوز. كوفيلنت موديفيكيشن الحاجه اللي بتشبك دي بتعدل في البروتين. يبقى انا بعدل في البروتين عن طريق ان اشبك حاجه في البروتين بكوفيلنت بوز. طب البروتين ده هتشبك فيه حاجه ازاي؟ قال لك في الامينو اسيد. مش هو فورم في الامينو اسيد؟ فانا هنشن كده على امينو اسيد معين واعمل له ايه؟ موديفيكيشن. يبقى هعمل موديفيكيشن للامينو اسيد وذن البروتين. لازم تعرف هذه الموديفيكيشن انزيماتيك، يعني لازم بانزيم معين، انزيم اللي يعمل ايه؟ موديفيكيشن. طب هتعمل موديفيكيشن ليه؟ قال لك والله الموديفيكيشن دي ممكن يكون لها اكتر من غرض. اول غرض to alter the activity او stability of the protein، يعني اخلي البروتين بتاعي اكتف اكتر، inactive ساعات، او اخليه more stable او less stable. يبقى انا هعمل alteration، هغير في الاكتيفيتي او في الاستابيليتي اوف البروتين. او ممكن تو دايركت البروتين تو ذا سيلولر كومبارتمنت، يعني هخلي البروتين ده من مكان لمكان جوه الخليه، يتحرك من الريبوزوم لجولجي ابريتس، من الريبوزوم للبلازما ريتيكولم، يعني هوجهه من مكان لمكان داخل الخليه. يبقى سيادتك تو اولتر الاكتيفيتي او الاستابيليتي رقم واحد. كمان سيادتك تو دايركت اوجهه الى السيلولر كومبارتمنت رقم اثنين. رقم ثلاثة to prepare the protein for secretion، يعني ممكن هشبك في حاجة عشان أمهد إن أعمل له secretion وأخرجه بره الخلية. يبقى كلمة covalent modification هشبك في البروتين حاجة بالcovalent bond. فين؟ في واحد من الأمينو أسيد بتوعه. لازم تعرف enzymatic، دي كلمة مهمة جدا. الموديفيكيشن بتحصل بإنزيم enzymatic. ليه هتعمل كده؟ عشان أثر على الأكتيفيتي أو الاستابيليتي بتاع البروتين. عشان اوجهه واعمل له دايركشن تو السيلولر كومبارتمنت، او عشان ابريبير اجهزه عشان يحصل له ايه؟ يحصل له سيكريشن. طب انت هتشبك ايه في البروتين؟ قال لك ممكن اشبك فوسفيت وده يبقى اسمه فوسفو ريليشن، اشبك كربوهيدرات ده اسمه جلايكوزايليشن، اشبك اسيتايل يبقى اسيتايليشن،
طب ميثايل يبقى ميثايليشن. طب او اتش يبقى هيدروكسيليشن. هشبك سي او 2 هيدروكسيليشن. يبقى هشبك حاجه في البروتين. طب تعالى نمسك واحده واحده وهتلاقي الكلام غايه في السهوله والبساطه وعدى علينا كذا مره قبل كده. هشبك فوسفات ده سميناه مع بعض ايه؟ فوسفوريليشن. فوسفوريليشن يعني اديشن اوف فوسفات. كلام قديم بيحصل بانزيم اسمه كاينيز والبروسيس اسمها فوسفوريليشن. طب لو انا بريموف الفوسفات ده بانزيم اسمه فوسفاتيز والبروسيس اسمها دي فوسفوريليشن. وقلت لك غير دي مره ان الفوسفوريليشن والدي فوسفوريليشن هي طريقه للاكتيفيشن او الانهبيشن وفي الانزيمز اند الريجولاتوري بروتين. كتير من الانزيمات وكتير من البروتينات اللي وظيفتها ريجوليشن اثر في الاكتيفيتي بتاعتها باي فوسفوريليشن ودي فوسفوريليشن. يعني انزيمات الجلايكوجين ميتابوليزم تتاثر بالفوسفوريليشن. فاكر الجلايكوجين سينثيز ده اكتيفيتد بالدي فوسفوريليشن. والفوسفوريليز اكتيفيتد ازاي؟ بالفوسفوريليشن. كمان بعض الريجولاتوري بروتينز يعني هو مش انزيم بس هو بروتين بيريجوليت زي ما ناخد قدام شويه السيل سايكل. البروتينات اللي بتتحكم في السيل سايكل ممكن اتحكم في نشاطها عن طريق الفوسفوريليشن برضو ايه؟ والدي فوسفوريليشن. يبقى كلمه فوسفوريليشن اديشن اوف فوسفيت بانزيم اسمه ايه؟ كاينيز. طب دي فوسفوريليشن ريموفال اوف فوسفيت بانزيم اسمه ايه؟ فوسفاتيز. فين اضيف الفوسفيت؟ فاكر ولا نسيت؟ على وش اوف مين؟ سيرين ثريونين تايروزين. يبقى بضيف او بشيل فوسفات من الويتش اوف السيرين والثريونين والتايروزين. وهي طريقه للاكتيفيشن والانهبيشن وفي الانزيمز والريجولاتوري بروتين. انزيمز زي مين؟ بتوع الجلايكوجين تصنيع وتكسير. كمان ريجولاتوري بروتين زي الانزيمات بتاع السيل سايكل. بروتينات السيل سايكل. البروتين بتاع السيل سايكل سيادتك برضه بتحكم في نشاطه بالفوسفوريليشن والديفوسفوريليشن وده هيبان قدام ان شاء الله. طب تعالى نشوف الثانيه. الثانيه اسمها جلايكوزايليشن. وجلايكوزايليشن يعني اضيف كربوهيدرات. يعني اضيف ايه؟ كربوهيدرات. ولما اضيف كربوهيدرات على البروتين انا بعمل حاجه اسمها جلايكوبروتين او بروتيوجلايكان. وجلايكوبروتين او بروتيوجلايكان يعني بروتين شابك فيه كربوهيدرات بس اللي بنطقه في الاخر هو الاكتر. فجلايكوبروتين ده فيه كميه كبيره من البروتين لكن بروتيوجلايكان لا كميه الكربوهيدرات ايه اكتر. طب الكربوهيدرات لما اشبكها في البروتين اشبكها فين؟ قال لك على حسب كلام قديم برضه. عندي نوعين. في نوع اسمه او لينكد جلايكوبروتين ونوع اسمه ان لينكد جلايكوبروتين. فاكر الكلام ده؟ الاو لينكد جلايكوبروتين ده بتشبك في الاو اتش وفي مين؟ وفي السيرين والثريونين. الاو اتش وفي الثرين ثريونين بشبك فيه كربوهيدرات. والان لينكد فين؟ انت ناسي ولا فاكر؟ ايمايل جروب وفي الاسبريشن. يبقى ال ان لينكد جلايكوبروتين بشبك الكربوهيدرات في الايمايل جروب وفي الاسبريشن. الاو لينكد في الاو اتش وفي الثرين والثريونين. والجلايكوزايليشن غالبا بيحصل في البروتينز وفي السيل ممبرين. ان السيل ممبرين سيادتك فيه جلايكوبروتين. والبروتينز وفي اللايزوزومز. يبقى البروتينز وفي اللايزوزومز وكمان وفي السيل ممبرين هي بالاخص بعملها الجلايكوزايليشن. يبقى كلام غايه في السهوله. طب تعالى رقم 3. رقم 3 اتنين مع بعض اهو. acetylation or methylation. acetylation or methylation. acetylation بضيف acetic acid. methylation بضيف methyl group. يقول لك acetylation او الميثايليشن ممكن يحصل سيادتك على البيزك امينو اسيد. على البيزك امينو اسيد اشهرهم اللايسين. يبقى بيحصل على البيزك امينو اسيد اشهرهم مين؟ اللايسين. طب ليه طيب؟ قال لك تو alter the charge in البروتين. يعني هغير في التشارج بتاع البروتين. ركز معايا. هغير في التشارج بتاع البروتين. طب فهمني اكتر.
يقول لك ممكن الكلام ده يحصل في بروتين اسمه هيستون. مين فاكر الهيستون؟ ده كان بيزك بروتين صح؟ وريتش ان بيزك امينو اسيد زي الارجينين واللايسين والهيستين. وكان وظيفته سيادتك ان عليه تشارج بوزيتيف، فاعرف الف حواليه الدي ان ايه اللي عليه تشارج ايه؟ نيجاتيف. يبقى الدي ان ايه عليه نيجاتيف والهيستون عليه بوزيتيف، راحوا شدوا بعض ولفوا حوالين بعض. قال لك انا بعمل حاجه اسمها ميثايليشن، بضيف ميثايل على الان تيرمينال امينو جروب. يعني اجي عند الان تيرمينال على الامينو جروب الان تيرمينال واحط ايه؟ واحط سيادتك ايه؟ ميثايل، او احط استايل، او اجي على اللايسين واحط ميثايل واحط ايه؟ اسيتايل. لو حطيت ميثايل او اسيتايل انا بلغي البوزيتيف تشارج، بلغي البوزيتيف ايه؟ تشارج. ولما الغي البوزيتيف تشارج الهيستون هيبقى البوزيتيفيتي بتاعته ايه؟ اقل. يبقى الدي ان ايه يتلف كويس ولا يتفك؟ يتفك. يبقى كده انا اثرت على حاجه اسمها جين اكسبريشن. ما طول ما الدي ان ايه ملفوف حوالين بروتين مفيش اكسبريشن، يعني ما اقدرش اعمل له ترانسكريبشن ولا اقدر سيادتك الام ار اي اصنع منه بروتين. لكن لو فكيت الدي ان ايه من البروتين كده يبدا يحصل له جين اكسبريشن. على فكره الكلام ده مش جديد. فاكر البوزيتيف سوبر كويل والنيجاتيف سوبر كويل؟ وقلت لك وقتها مين مور فيسيولوجيكال؟ النيجاتيف. فكل ما يكون الدي ان ايه مفكوك كل ما اقدر اعمل منه ام ار ان اي واعمل منه بروتين. لكن لو هو ملفوف حوالين الهيستون لا مش هقدر. فيقول لك انا بعمل اسيتايليشن او ميثايليشن للهيستون، بحط اسيتيك اسيد عليه تشارج نيجاتيف، او احط ميثايل ده يلغي الشارج خالص، يا اما على اللايسين يا اما على الان تيرمينال امينو. كده قللت البوزيتيف تشارج، كده خليت الدي ان ايه مش ملفوف كويس، مفكوك. اتفك الدي ان ايه يبقى انا ساعدت على حاجه اسمها جين اكسبريشن. يبقى الاسيتايليشن والميثايليشن بيحصل للهيستون ليه؟ عشان اعمل بيه ريجوليشن للجين اكسبريشن. على فكره خدنا الكلمه دي بس خدناها بصوره ثانيه. فاكر لما خدنا الباكينج اوف الدي ان ايه؟ فاكر؟ وفاكر لما كنت بعمل الفوسفوريليشن للاتش 1؟ ولما اعمل فوسفوريليشن للاتش 1 انا بقلل البوزيتيف تشارج اللي عليها، فبزود الافينيتي بتاع الاتش 1 للكور بروتين، اروح لاففه واعمل حاجه اسمها سولينويد. فاكر؟ فنفس الفكره بس بضيف فوسفوريك اسيد عليه تشارج نيجاتيف. هنا بضيف اسيتيك اسيد برضه عليه تشارج نيجاتيف، او بضيف سيادتك ميثايل فالغي التشارج برضه. يبقى الاسيتايليشن والميثايليشن سيادتك بيحصل على اللايسين او الانترنال امينو. ليه؟ تو اولتر التشارج بتاع البروتين. حصل الكلام ده لمين؟ للهيستون، فقللت البوزيتيف تشارج اللي على الهيستون وفكيت الدي ان ايه وساعدت على الجين اكسبريشن. قول يا ابو العزايم. هو بضيف نيجاتيف على بوزيتيف، يبقى لغيت البوزيتيف وزودت النيجاتيف، الاثنين يقلل. الميثايليشن يلغي بس. لما اضيف ميثايل انا لغيت البوزيتيف تشارج، لكن لما اضيف اسيتيك اسيد انا لغيت واحده بوزيتيف وحطيت واحده نيجاتيف. يعني الاثنين بيقللوا، ما تشغلوش نفسكم، بقلل البوزيتيف تشارج وخلاص. ما تشغلوش نفسكم، مش فارقه يقلل ويلغي. ايه كمان سيادتك؟ قال لك رقم 4 هقول هيدروكسيليشن، ودي قديمه. والله العظيم قديمه. هيدروكسيليشن خدناه بيحصل في الكولاجين. فاكر لما كنت بحول البروليل لهيدروكسي بروليل بانزيم اسمه بروليل هيدروكسيليز، وبحول اللايسين لهيدروكسي لايسين بانزيم اسمه لايسين هيدروكسيليز. فاكر؟ وكان حتى البروليل هيدروكسيليز واللايسين هيدروكسيليز محتاجين ايه؟ فيتامين سي. فيتامين سي يا فاشل يا باركس، فيتامين سي. وعشان كده حتى نقص فيتامين سي كان بيعمل حاجه اسمها ايه؟ سكيرفي. فالهيدروكسيليشن المثال الواضح عليه الكولاجين. الكولاجين في انزيم اسمه بروليل هيدروكسيليز ولايسين هيدروكسيليز، احول البروليل لهيدروكسي بروليل واللايسين لهيدروكسي لايسين، وده ليه استابيليتي للكولاجين، بيخلي الكولاجين بتاعي مور ستيبل. طب تعالى رقم 5. رقم 5 اسمها كاربوكسيليشن. طب لعلمك برضو قديمه، كل الكلام ده احنا خدناه. الكاربوكسيليشن ده بيحصل ازاي؟ قال لك بيحصل للجلوتاميت واحولها لجاما كاربوكسي جلوتاميت،
وده important for binding of الكالسيوم. خدناها في في الاي سي ام لما خدنا الكارديج بروتين والبون بروتين، قلت لك اهم بون بروتين اسمه اوستيوكالسين، وده علاقه باثنين فيتامين دي كان بيزود السينثيسيس، وفيتامين كي بيعمل له كاربوكسيليشن للجلوتامين فيخليها جاما كاربوكسيلوتامين. بقى عندي اثنين كاربوكسيل جروب كل واحده عليها نيجاتيف، يروح جاي الكالسيوم اللي عليه شارج بوزيتيف يروح شابك سيادتك في البروتين. الكاربوكسيليشن ده بيحصل لحاجتين، بيحصل للكلوتينج فاكتورز، ايوه بعمل اكتيفيشن للكلوتينج فاكتورز عن طريق الكاربوكسيليشن، وكمان بيحصل للبون بروتين اللي اسمه اوستيوكالسين. يبقى بيحصل للكلوتينج فاكتورز وكمان بيحصل لمين؟ للاوستيوكالسين. على فكره السؤال ده بيجي كتير قوي في الامتحان، بوست ترانزليشنال موديفيكيشن اوف البروتين. طب ابقى اصلح وعايز اخلق سحب الورقه، اخلقه اشرب من دمه اذبحه ليه؟ عشان السؤال يبقى بوست ترانزليشنال موديفيكيشن اوف البروتين، الاقي الباشا الكبير كاتب بولي ادينايليشن سبلايسنج اديتنج. ده ينفع؟ بالذمه ده ينفع؟ يا باشا دول اسمهم بوست ترانسكريبشنال بروسيسنج اوف الام ار ان اي، لكن السؤال اسمه بوست ترانزليشنال موديفيكيشن اوف البروتين. هو اي بوست واي موديفيكيشن والسلام ولا ايه؟ في فرق يا سعاده الباشا ما بين بوست ترانسكريبشنال بروسيسنج اوف الام ار ان اي ده الكامل والبولي ادينايليشن والسبلايسنج والانتين. السؤال سيادتي كده بوست ترانزليشنال موديفيكيشن اوف البروتين، وده حاجتين، تريمنج يعني ريموفال اوف ابار وفي البولي بيبتايد تشين فور الاكتيفيشن. بيحصل بانزيم اسمه اندوبروتيز، اندوبروتيز بيقطع اندوبروتيز، يا اما جوه الخليه زي الانسولين انتراسيلولر، يا اما بره الخليه اكستراسيلولر زي الزيتوجين. وحاجه اسمها كوفيلنت موديفيكيشن يعني هشبك حاجه في البروتين بكوفيلنت بوند. ليه يا عم؟ تو اولتر الاكتيفيتي او الاستابيليتي، او تو دايركت البروتين ناحيه وان كومبارتمنت جوه الخليه، او تو بريفير البروتين عشان يحصل له ايه؟ سيكريشن. هشبك فوسفيت دي كونديشن اسمها فوسفو ريليشن، هشبك كربوهيدرات جلايكوزايليشن، هشبك اسيتيك او ميثايل يبقى اسيتايليشن او ميثايليشن. دي جديده شويه بتحصل للهيستون سيادتك عشان اساعد على الجين اكسبريشن. هشبك او اتش اسمها هاي جلوكسيليشن بتحصل للكولاجين، هشبك سي او 2 اسمها كاربوكسيليشن بتحصل للبروتين فاكتورز والبون بروتين اللي اسمه اوستيوكالسين. طب لو انا يعني سالت سؤال زي ايه بعد اللي قلته ده، شوف مين يجاوب. يقول لك هل كده لازم اي بروتين في جسمي يكون اوله ميثامين؟ نعم. ايوه برافو عليك اهو. هو لما صنعت البروتين كان لازم اول امينو اسيد ميثامين. ليه؟ عشان دايما انيشيشن كودون بيبقوا اي وجي وده كودين فور ايه؟ فور ميثامين. انا صنعته في ميثامين بس مش ضروري يكمل وهو اوله ميثامين عشان في حاجه اسمها ايه؟ تريدنج قصقصه، وممكن اكون قصيت الجزء اللي فيه ميثامين. تعملي ايه؟ وبتدوقها عاليه ايه؟ لا دوقها على جنب. قال لي فاهمين؟ قال لي بحطها في جيبك يا عم. يبقى سيادتك مش شرط ان اول امينو اسيد في البروتين يكون ميثامين، عشان في حاجه اسمها ترين ممكن اقصقص من البروتين ده سيادتك واشيل الجزء الذي يحتوي على ميثامين. ده اول عنوان مهم النهارده، وريت لا ولم ولن يخلو من امتحان بوست ترانزليشنال موديفيكيشن اوف البروتين. ايوه يا باشا. ده كله اصلا ده ايوه يا باشا بالظبط. بس في الزيموجين يكون البروتين خلاص عملت فيه كل حاجه بس هو بيتقطع في الزيموجين، لكن لسه ولا اضافه. تعالى يا باشا عنوان بقى غايه في الاهميه، عنوان من اهم عناوين الدي ان ايه على الاطلاق. لو بصيت في اخر 10 سنين امتحانات هتلاقي دايما بيجي يقول لك جين ميوتيشن، طفرات الجينيه. ركز اهوت معايا يا واد. جين ميوتيشن طفرات الجينيه، بسميها الطفره الجينيه. جين ميوتيشن
لو عايز اديفاين كلمة ميوتيشن، يعني ايه ميوتيشن؟ لو هديفاين جين ميوتيشن هقول دي بيرمننت exchange in the DNA. permanent exchange in the DNA. هل انا قلت RNA؟ هل انا قلت بروتين؟ انا ماليش دعوه. كلمة طفرة تغيير في الدي ان ايه، وهذا التغيير بيرمننت دائم ولا يمكن اصلاحه. حاولت اصلح ما عرفتش. ده تغيير بيرمننت ويورث للاجيال، تورثه الاجيال من بعد. الدين اتغير وبورثه للي بعد. بيرمننت تشينج ان الدي ان ايه. يبقى جين ميوتيشن بيرمننت وتشينج وفي الدي ان ايه. حلو الكلام. سؤال مهم قوي ومتوقع السنه دي في الامتحان، ايه الكوزس؟ ايه الكوزس اوف الجين ميوتيشن؟ ما الذي يؤدي الى الطفره الجينيه؟ 5 حاجات. يقول لك 2 ايرورز وكمان 2 اكسبوجر، او سوري 3 بقى اكسبوجر. 2 ايرور و3 اكسبوجر، يبقى 5 اسباب. 2 ايرور، 2 غلط و3 اكسبوجر انا تعرضت له. تعال نشوف الاثنين الايرور. اول ايرور قال لك ايرور ان الريبليكيشن. ايرور ان الريبليكيشن. والايرور ان الريبليكيشن ده حاجتين. قال لك وانا بعمل ريبليكيشن قريت بيز وغلطت وحطيت بيز غلط قصادها، والبيز الغلط دي ما حدش اكتشفها او اكتشفوها وما عرفوش يصلحوها، يبقى في بيز قصادها مش كومبليمنتري بيز. ده ايرور في الريبليكيشن. او ممكن انا كنت عملت ريبليكيشن زي الفل بس حصل سبونتينيوس تشينج. حاجه حصلت سبونتينيوسلي، وكلمه سبونتينيوس يعني تلقائي، يعني انا قاعد في امان الله كافي خيري شري، حصل حاجه سبونتينيوس. السبونتينيوس دي سيادتك كذا حاجه، يا اما سبونتينيوس دي امينيشن، يا اما سبونتينيوس دي بيورينيشن، يا اما سبونتينيوس توتوماليزم. يبقى ايرور في الريبليكيشن حاجه بترسها معايا الكلام ده غير في العمليه. يا اما قريت بيز حطيت قصادها نون كومبليمنتري بيز انا غلطت وما صلحتش الغلط ده، يا اما 3 حاجات اسمهم سبونتينيوس. سبونتينيوس لوحدهم كده من غير اي تدخل مني، يا اما سبونتينيوس دي امينيشن، يا اما سبونتينيوس دي بيورينيشن، يا اما سبونتينيوس توماليزم. تعال نمسك حاجه حاجه. اول سبونتينيوس بحرف الدي اهي، سبونتينيوس دي امينيشن. ازاي؟ مش فاهم. قال لك اصل في بيزس تحتوي على امينو جروب. عارف زي ايه؟ في الباريميدين هو واحد بس اسمه سايتوزين، والاثنين البيورين فيهم امينو جروب اللي هم الادينين والجوانين. يبقى الادينين والجوانين والسايتوزين دول فيهم امينو جروب. ممكن سبونتينيوسلي يعني من غير اي تدخل مني اروح شايل سيادتك الامينو جروب، وانا قلت لك دايما لما اشيل امينو جروب احط مكانها ايه؟ دبل بوند جروب، وبالتالي احول البيز اللي فيه امينو لبيز فيه كيتو، ودي اسمها يبقى سبونتينيوس دي امينيشن بيحصل في ايه؟ ريموفال للامينو جروب، شلت الامينو جروب، ولما اشيل الامينو جروب مكانها احط كيتون جروب، فحولت الامينو ديريفاتيف لكيتو ديريفاتيف. طب قول لي ازاي؟ طيب قول لي. همسك بيز واقول لك بيحصل في ايه. اول دي امينيشن قال لك دي امينيشن اوف السيتوزين. دي امينيشن اوف السيتوزين. سؤال، هو السيتوزين لو حصل له دي امينيشن يتحول لمين؟ ليوراسيل. الله، تخيل يا مؤمن، تخيل يا مؤمن لو دي ان ايه وفي سي قصادها جي اهو، وانا جيت على السي وعملت له دي امينيشن، فسيادتك السي تتقلب تبقى يو. هل يصح الدي ان ايه يكون فيه يوراسيل؟ دي طفره، والطفره دي هتنتقل للاستراند المقابل. ليه بقى؟ عشان لما اعمل ريبليكيشن بعد كده ما الطفره دي تورث الاجيال، يعني هورث لابني دي ان ايه في يو هيتورث. لما اجي اعمل ريبليكيشن اليو احط قصادها ايه؟
ايه؟ وبالتالي الطفره اللي اسمها دي امينيشن اوف السيتوزين في اليوراسيل تتوصل الى او ينتج عنها ان الاذر ستراند غيرت الجي ب، يعني نقلت الطفره للستراند المقابل. انا كنت سي قصاد جي، ده الصح. السي بقت كيو، فبقت كيو قصادها جي، بس بعد شويه هعمل ريبليكيشن واعمل سيبريشن للتو ستراند، اليو ده هيبقى دبلت ام قصاده ايه؟ فغيرت في الاذر ستراند، بدل ما كان في جي بقى في ايه؟ بقى في ايه؟ ودي طفره وفظيعه وشنيعه ومريعه. وعشان كده يعني بنجاوب السؤال العالمي، يقول لك في الامتحان ايه؟ يقول لك في الامتحان ليه الدي ان ايه لا يحتوي على الرصيد؟ يقول لك ليه؟ ليه ربنا ما خلاش الدي ان ايه فيه رصيد؟ طب ما كنا خليناه فيه رصيد زيه زي الار ان ايه، وكنا شبكنا اليو مع الايه. يقول لك لو الدي ان ايه فيه رصيد كانت الطفره دي صعب اكتشافها. ليه؟ لان الرصيد بقى مكون من مكونات الدي ان ايه، فعشان هو مكون من مكونات الدي ان ايه لو حصل طفره وبقى عندي رصيد صعب اكتشاف الطفره. لكن ربنا خلى الدي ان ايه ما فيهوش رصيد خالص، وبالتالي يا باشا لو السيتوزين حصل له ديامينيشن وبقى رصيد تقوم الدنيا وما تقعش غير لما اصلح اليو دي وارجعها زي ما كانت سي. هقول لك مثال يقرب لك الفكره يعني. احنا بسم الله ما شاء الله كلنا في كليه الطب الاسنان، وكلنا امتحان ورا امتحان ورا امتحان، فتبص لاي دكتور او اي دكتوره بوزوا شبين بسم الله ما شاء الله، نكد الدنيا كآبة السنين، كلنا مبتلين صح يا ابني؟ الكآبه دي ما فيش اكتر منها عندنا. فلو سيادتك جه واحد من كليه الطب عندنا كئيب زينا ودخل وشاف كرسي فاضي قعد فيه، هل هيجذب انتباه حد فينا؟ ده كئيب زينا مننا وعلينا بسم الله ما شاء الله زي الفل. طب لو جه واحد من الاي او سي لابس سيادتك هوت شورت وعامل شعر سبايك وحاطط هيدفون وشغال وفرحان وبيضحك، هو هيدخل كده كلنا في ده. هو عامل ايه اللي سمع كده؟ غلط ده ولا ايه؟ يعني يا ابني مش تبعك يا ابني هيجذب انتباهنا ليه؟ مش زينا. فلو سيادتك الدي ان ايه فيه رصيد، هو الطبيعي ان فيه رصيد، وجه سيتوزين حصل له ديامينيشن فيروسين، سهل ولا صعب اكتشف الطفره دي؟ صح، لان اليوراسين مكون من مكونات الدي. ربنا ما عملش كده، ربنا خلى الدي ان ايه ما فيهوش يوراسين، فلو سيتوزين حصل له ديامينيشن فيروسين دي حاجه غريبه، حاجه مش مننا، حاجه مش تبعنا، الدنيا تقوم وما تقعش غير لما اصلح الطفره دي وارجع تاني اليوراسين. ايوه يا باشا. ايه؟ ما انا هي ما اتغيرتش لو انا فشلت في الصح. فهمت ازاي؟ لو هو فيه انا مش هكتشفها، فبالتالي مش هصلحها. لكن لو هي حصلت هكتشفها والاحتمالات الاكبر انها تصلح، لو ما تصلحش الطفره خالص. فهمت ازاي؟ انا بتكلم في اكتشافها في البدايه خالص. طيب ده يا باشا السيتوزين لما يحصل له ديامينيشن هيبقى وراثي. كمان ممكن الادينين. هو سؤال ديامينيشن وفي الادينين يحولوا لمين؟ هايبوزانسين. هل ينفع الدي ان ايه يبقى فيه هايبوزانسين؟ بيطفر. كمان ديامينيشن اوف الجوانين يبقى ايه؟ زانسين. هل ينفع الدي ان ايه يبقى فيه زانسين؟ برضه لا. يبقى كل دي طفرات وبتحصل سبونتينيوس تلقائيا، انت قاعد في بيتك بيحصل لك ديامينيشن. ديامينيشن للسيتوزين يبقى يوراسيل دي طفره. ديامينيشن اوف الادينين يبقى هايبوزانسين دي طفره. وديامينيشن اوف الجوانين يبقى ايه؟ يبقى زانسين وبرضه دي طفره. السبونتينيوس الثانيه اسمها سبونتينيوس ديبيورينيشن. اسمها يا جماعه سبونتينيوس ديبيورينيشن. الكلمه حلوه قوي. ديبيورينيشن يعني بشيل البيورين، بنزع البيورين. ديبيورينيشن. تعالى نفتكر مع بعض كام كلمه دي. فاكر ازاي بعمل نيوكليوزايد؟ كان سي 1 برايم في البنتوز بتشبك مع ان 1 لو البيز فيتامين، وان 9 لو البيز بوند اسمها ان جلايكوسيديك بوند. احسن. يقول لك الان جلايكوسيديك بوند دي لو البيز فيتامين قويه جدا، لكن الان جلايكوسيديك بوند دي لو البيز بيورين ضعيفه، وضعيفه جدا كمان، وممكن سبونتينيوسلي تتكسر. طب تخيل معايا
لو عندي بيورين شارك في البنتوز في ان جلايكوزيد بوم، والان جلايكوزيد بوم دي اتكسرت، كده البيورين مش شارك في حاجه. ممكن البيورين يتشال من مكانه وده اسمه دي بيورينيشن. نزعت البيورين من مكانه ليه؟ لان البوند بتاعته ضعيفه اتكسرت. فالبيورين مش شارك في حاجه فيتشال من مكانه، ده اسمه دي بيورينيشن. وممكن يملى مكانه اي بيز اخرى خاطئه. الله تفرق. فاسبونتينيوس ديبيونيشن بتحصل ليه؟ لان نورمال عند الناس كلها الان جلايكوزيد بوند ما بين البيورين وسي 1 برايم بتاع البندوز ضعيف. اسبونتينيوسلي بروكن داون، وبالتالي البيورين مش شارك في حاجه، اتخلع من مكانه. اتخلع دي اسمها ديبيونيشن. وزيادتك مكانه جت اي بيز اخرى خاطئه، ده يعمل طفره ويعمل ميوتيشن، ودي حصلت اسبونتينيوسلي. طب تعالى التالتة قديمة والله وانت عارفها، اسمها اسبونتينيوس تاوتوماريزم. لو انت رجعت لتاني ولا تاني صفحة في البريك هتلاقي الباراجراف ده هو كابيوبيست، هو نفس الباراجراف اللي مكتوب هناك. كان في ظاهرة بتحصل في النيتروجينوس بيزس تسمى تاوتوماريزم. كان الامينو ديريفاتيفز يعني البيزس اللي فيها امينو موجودة في الامينو او الامينو، والكيتو ديريفاتيف في الكيتو او الاينول. قلت لك اد فيسيولوجيك بي اتش، مين اللي بريدومينانت؟ الامينو والكيتو. وقلت لك لو الامينو بقى امينو ميوتيشن، ولو الكيتو بقى اينول ميوتيشن. فالتاوتوماريزم يعمل ميوتيشن، وده بيحصل اسبونتينيوس. يبقى سيادتك انا بتكلم في اول كوز ميوتيشن. انا قلت 2 ايرور و3 اكسبوجر. اول ايرور في الريبليكيشن. افتح دماغك وفكر صح، حاجه من الاثنين. انا غلطت بنفسي، انا السبب، انا اللي غلطت. انا قريت التبلت وحطيت بس غلط، حطيت نون كومبلمنتري ريز، انا غلطان، انا السائل اللي جرالي انا غلطت. الثانيه انا مش غلطان، انا زي الفل، انا فل شمعة منوره، بس اللي حصل اسبونتينيوس غصب عني. اسبونتينيوس 2 دي وواحده تي، 2 دي وواحده تي. دي امينيشن او دي بيورينيشن او تاوتوماريزم. دي امينيشن يا عم، حولت الامينو ديريفاتيف لكيتو ديريفاتيف. دي امينيشن وفي الادينين يدي ادينين يدي يوراسيل. ايوه ده انا غلطتي يا فاشل. جوانين يدي اساس، والسيتوزين دي امينيشن يدي ايه؟ يوراسيل. ودي تؤدي الى انرجي في الاذر ستراند ريبليس مين؟ بايه؟ وعشان كده ربنا ما خلاش في الدين يوراسيل حتى يسهل اكتشاف الطفره الناتجه عن الديابريشن اوف السيتوزين في يوراسيل. الثانيه دي بيورينيشن. ليه يا عم بيشيل البيورين؟ لان الان جلايكوسيديك بوند اللي شابكه البيورين في سي 1 ضعيفه. سبونتينيوس تتكسر، اخلع البيورين من مكانه واحط رونج بيس، دي اسمها دي بيورينيشن. حلو كده. تاوتوماريزم لو حولت الامينو لامينو او حولت الكيتو لاينو دي اسمها طفره، ودي اول ايرور. انا قلت كام ايرور؟ 2، دي واحده ايرور. تعال نشوف تاني ايرور. يقول لك تاني ايرور اسمه ايرور ان ريكومبينيشن. ايرور ان ريكومبينيشن. يعني ايه كلمه ايرور ان ريكومبينيشن؟ ده عايزه فهم شديد. ايوه يا باشا. هو ليه التاوتوماريزم ممكن يأثر على البيس بيرنت؟ مش يأثر على البيس بيرنت، التاوتوماريزم دي طفره. ان يكون امينو يبقى امينو دي طفره، دي غلط، دي بيس غريبه وممكن ما اعرفش اعملها اكسبريشن اصلا. فده غلط جدا، ده ميوتيشن. فلازم ابقى اللي موجود امينو وامينو فوق. جاوبيني بقى على السؤال ده بقى، تسالني بقى. جاوبيني لو قلت لك الجيناتيك انفورميشن اون ذا نيم از ستاتيك اور دايناميك؟ دايناميك. عارفين يعني ايه ستاتيك او دايناميك؟ لا مش عارف. جيناتيك انفورميشن اوف ذا نيم ستاتيك ثابته ولا دايناميك متغيره؟ دايناميك. يعني ممكن اغير الجيناتيك انفورميشن اللي على الدي ان ايه تتغير
ليه يا عم؟ قصدي انت بتهرج. عارف فاكر لما قلت لك ان ممكن 1 جين يدي مور ذان 1 بروتين؟ كنا خدنا حاجتين بس على الليفل بتاع الار ان اي، سبلايسنج وإيديتنج، وبيهم ال1 جين يقدر يدي مور ذان 1 بروتين. وقلت لك وقتها ان كل جينات جسمي 30,000 جين يطلعوا كام؟ مور ذان a million اوف البروتين. بس في تغيرات بتحصل على مستوى الدي ان ايه تخلي سيادتك ال1 جين يدي مور ذان 1 بروتين. ده اسمه دي ان ايه ريكومبينيشن. مش فاهم برضه. المثال الحي على الكلام ده وانا هقوله بالتفصيل ان شاء الله في الحصه الجايه ولا اللي بعدها، اسمها immunoglobulin جينز. الاميونوجلوبولين يا جماعه يتم انتاجها من عدد محدود جدا من الجينات، تقريبا 7 أو 8 جينات. بعمل منهم مليون نوع من الاميونوجلوبولين. يا لهوي، 7 ل 8 جينات يدوا مليون نوع. اصل بيحصل حاجه اسمها ري ارينجمنت في الجين. يعني الجين ده يطلع اميونوجلوبولين بتاع الكوليرا مثلا. يقول لك دلوقتي جالي تيفود، نفس الجين ده اغير في البيزس، اغير في البيزس بتاعته، ده اسمه ريكومبينيشن او ري ارينجمنت، فيطلع بروتين مختلف بتاع التيفود. طب دي انفلونزا، نفس الجين هو يحصل سيادتك ايه؟ ريكومبينيشن او ري ارينجمنت، يطلع انتي بادي للانفلونزا. وكل مره بعد ما اخلص ارجع زي ما كنت، ارجع زي ما كنت. وبالتالي البروسيس دي بتليف نو تشينج، يعني برجع كل مره زي ما كنت، فنو تشينج او ليتل تشينج كان في ريبيت او تشينج بسيط ممكن ايه اطلعه. طيب لو حصل ري ارينجمنت وعشان اطلع انتي بادي مختلف وما عرفتش ارجع زي ما كنت، مش تسمع ميوتيشن؟ يبقى لو حصل ايرور في الريكومبينيشن يعني اتغير السيكونس. ليه؟ عشان اعمل بروتين مختلف، بس بعد ما عملت البروتين ده ما قدرتش ارجع زي ما كنت. انا كده سبت سيريس دامج، سبت حاجه خطيره، سبت ميوتيشن في الدي ان. يبقى الحته دي هبدأ واقول ان الدي ان اي سيكونس از نوت ستاتيك، مش ثابت، ده دايناميك، ده موبايل، ده بيتغير. لكن كل مره يتغير اطلع بروتين مختلف، لازم بعدها ارجع كما كنت. لو غيرت سيادتك ورجعت كما كنت انا ما حصلش اي دمج. ولو حصل يعني ليتل دمج ممكن يبقى ريبيرت، مفيش مشكله. لكن لو اتغيرت وما عرفتش ارجع زي ما كنت في سيفير دمج، هذا السيفير دمج كانوت بي ريبير، وقتها يحصل ايه؟ ميوتيشن. يبقى عندي 2 ايرورز، ايرور في الريبليكيشن او ايرور في الريكومبينيشن. كام اكسبوجر؟ 3. ودول سهلين قوي بقى. تعالى اول اكسبوجر تو كيميكالز. اكسبوجر تو كيميكالز او بسميها كيميكال ميوتاجين. كيميكال ميوتاجين. يعني ايه كلمه كيميكال ميوتاجين؟ يقول لك الميوتاجين ده اي كيميكال synthesized inside the body، inhale شميتها، او سيادتك انجستد اكلتها، اي كيميكال. بس الكيميكال دي كان كوز ميوتيشن، يبقى كيميكال وكان كوز ميوتيشن، سواء انا جسمي صنعها او سواء شميتها او سواء كلتها او تعرضت ليها عن طريق السكين، اي تعرض الكيميكال ده هيعمل ميوتيشن يبقى اسمه كيميكال ميوتاجين. كيميكال ميوتاجين. الكيميكال ميوتاجين ده في منه نوع اسمه كارسينوجين. الكارسينوجين ده كيميكال ميوتاجين بيعمل ميوتيشن تؤدي الى كانسر. فعشان بيؤدي الى كانسر اسمه كارسينوجين. دي كلمه جين جايه من كلمه جينيسيس، فميوتاجين بيعمل جينيسيس للميوتيشن اسمه ميوتاجين. كارسينوجين بيعمل جينيسيس لكانسر، يجيب الكانسر، فبسميه كارسينوجين. كارسينوجين ده ميوتاجين يعمل ميوتيشن تؤدي الى ايه؟ الى كانسر. اشهر يا جماعه ميوتاجين وناس كتير قوي بتتعرض ليها السموكينج. السموكينج، التدخين. التدخين سيادتك يحتوي على ماده مكتوبه غلط في الكتاب ونعمل غلط في الورق، اسمها بنز بايرينز. مكتوب عندك في الكتاب ورقه بنزو دايازيبين، ده مش صح. البنزو دايازيبين ده دواء،
لكن ده اسمه بنزبايرينز. بنزبايرين، معلش تايبنج ميستيك، كتاب وورق. بنزبايرينز، بالك انت حلو؟ عينيا يا باشا، عندي كام احمد انا؟ كام عمر؟ بنزبايرين. عمر واحمد شويه. بنزبايرينز، البنزبايرينز دي سيادتك دي كيميكال ميوتاجين موجود سيادتك في السيجاريت سموكينج. بنزبايرين. بقى في 3 فيه؟ بنزبايرينز. فين يا عم كده؟ بنز، لا بنزبايرينز بس كده. يا عم ايوه بنزبايرين. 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 نزعل مع بعض عشان ده صفات هي اروماتيك عطريه. بوليسايكليك فيها كذا رينج. هيدروكربون يعني كربونات. لكن اسمها بنزبايرين. البنزبايرينز دي سيادتك كيميكال ميوتاجين موجوده في السيجاريت سموكينج. يبقى اكسبوجر تو كيميكال ميوتاجين ممكن يؤدي الى ايه؟ الى كانسر. ميوتاجين اي ماده انهيلد او ابزوربد او انجستد تؤدي الى ميوتيشن في الدي. والكارسينوجين ده ميوتاجين بيعمل كانسر. والاكزامبل السموكينج، السيجاريت سموكينج تحتوي على ماده يبدول تسمى ايه؟ بنزبايرينز. البنزبايرينز دي ممكن تؤدي الى كانسر. عشان كده الناس اللي بتدخن بيجي لهم كانسر في اللنج عشان بنزبايرين، وساعات كانسر في السكين، وساعات كانسر في الاورال ميكوزا. التدخين ده الفاشله الادويه بيعمل كانسر في الاورال ميكوزا. ليه يا باشا؟ البنزبايرين. يبقى ده اكسبوجر لكيميكال. تعالى الاكسبوجر الثانيه، اكسبوجر تو راديشن. وكلمه راديشن هي الراديشن اللي صح. اكسبوجر تو راديشن، التعرض للاشعاعات. وفي عندك نوعين من الاشعاعات. في نوع اسمه ايونايزنج راديشن، وفي نوع اسمه نون ايونايزنج راديشن. الايونايزنج راديشن حاجه اسمها اكس راي او حاجه اسمها جاما ريز. الاكس رايز والجاما ريز دي اسمها ايونايزنج راديشن، ودي ممكن تعمل ميوتيشن وتعمل كانسر. عشان كده اوائل الدفعه بتاعتكم من البنات لما يجوا ياخدوا نيابات في المستشفى ان شاء الله، وفي واحده عايزه تاخد راديولوجي، عايزه تاخد نيابه اشعه، قبل ما تستلم العمل هتمضي على اقرار كونسنت ان المستشفى غير مسؤوله اي مسؤوليه عن اي اضرار تحدث للجنين اثناء فتره الحمل. مالناش دعوه. ليه؟ عشان الدكتوره اللي ممكن تشتغل في الراديولوجي دي كل يوم بتعمل اشعه واكس راي واشعه مقطعيه ورنين مغناطيسي، فبتتعرض لكميه اشعه كتيره جدا. وسيادتك لو هي بريجننت ولسه ما عرفتش، ما هي لو بريجننت خلاص مفيش اشعه تقعد في البيت لغايه ما تولد، لكن هي ممكن لسه ما عرفتش وراحت شغلها يومين ثلاثه وتعرضت لاشعه. البيبي حصل له مالفورميشن، ترفع قضيه على المستشفى وتطلب تعويض؟ لا ما انت ماضيه اهو، شايفه انت ماضيه، انا مش مسؤولين، مالناش دعوه بيه. فالتعرض للاشعه يعمل ميوتيشن ويعمل كانسر. عشان كده يا جماعه لو واحده بريجننت ورجلها اتكسرت ولازم تصلح رجلها ولازم نعمل اشعه وهي بريجننت، بيلبسوها كده بتاع واقي كده من الليد بالرصاص يحيط ببطنها كده. ليه؟ عشان يمنع وصول اي اشعه للبيبي. قلت لك قبل كده لما جيت سيرة الكلام ده، لو في مول وعايز تدخله ولا حاجه بتلاقي فيه بوابه بتطلع اكس راي عشان المعادن اللي في جيوبك. البيبي ما يعديش من وراها. اكس راي ممكن تعمل ميوتيشن. الجاما ريز دي اللي بتطلع من القنابل الذريه سيادتك، وقلنا قبل كده هيروشيما وناجازاكي وفوكوشيما وتشيرنوبل، كل الكوارث اللي حصلت دي كلها عملت ميوتيشن وكانسر للمناطق المحيطه بها. النون ايونايزنج راديشن زي اليو في ار. اليو في ار دي الالترا فايولت ريز اللي موجوده في اشعه الشمس. الناس البيض قوي، الناس اللي عندهم ميلانين قليل، ممكن اليو في ار تسبب لهم مشاكل. فاكرين المرض اللي خدناه ده اسمه زيرو ديرما بيجمنتوزا؟ نفس الموضوع، بس ده من غير حاجه. يعني هو اليو في ار هي اللي بتعمل الكلام ده. يعني اللي عنده زيرو ديرما بيجمنتوزا الموضوع اسهل يجي له كانسر، لكن ده حد طبيعي بس الميلانين عنده قليل.
على فكره لون البشره الداكن حمايه جدا للسكين، يعني حمايه جدا للسكين من الاشعاعات الضاره. عشان كده الناس اللي هم بشرتهم داكن بسم الله ما شاء الله محميين من كل حاجه، يقعدوا في شرم الشيخ والغردقه ايه ولا يهمك. لكن لو حد بشرته فاتحه شويه سان سكرين ويدفع فلوس وبتاع، ليه يا عم احنا زي الفل اهو، لا سان سكرين ولا بتاع 100 الحمد لله. فيقول لك اليو في ار بتعمل ايه؟ بتعمل حاجه اسمها بايريميدين دايمر. يعني ايه كلمه بايريميدين دايمر؟ بص معايا، لو عندي فوان سترين، ركز معايا، فوان سترين ثايمين وجنبه ثايمين وجنبه ثايمين، هلاقي الثايمين يشبك سيادتك مع اللي جنبه يمين وشمال. هو طبيعي الثايمين يشبك بهيدروجين بوند مع اللي قصاده اللي هو الايه؟ بلاقي الثايمين يشبك مع اللي جنبه فيعمل الثايمين مع ثايمين، اسمها ثايمين دايمر او بايريميدين دايمر. خلي بالك المفروض البيز شبكه بالفويه واللي تحتيها هيدروفوبيك وباترفاكس، ما ينفعش يكون فيها هيدروجين بوندنج مع اللي قصاده. لا، اليو في ار بتخلي الثايمين يشبك مع اللي جنبه فيعمل ثايمين مع ثايمين، ده اسمه ثايمين دايمر، وده طفره وميوتيشن. فاليو في ار بتعمل ثايمين دايمر اللي في نفس السترين، السيم سترين. يبقى ده اكسبوجر لراديشن وعمل المشاكل دي سواء ايونايزنج او نون ايونايزنج. الاكسبوجر الثالثه اكسبوجر تو اوكسيدايزنج ايجنت، يعني التعرض للعوامل المؤكسده. على فكره طبيعي في عوامل مؤكسده كتير قوي بتطلع في الجسم، طبيعي. وممكن سيادتك اتعرض لعوامل مؤكسده كمان من بره فاضطريت. بتعمل ايه الاوكسيدايزنج ايجنت؟ ركز معايا بعد اذنك. يقول لك بتعمل اوكسيديشن للبيز، اشهرهم الجوانين. الاوكسيدايزنج ايجنت بتحول الجوانين لحاجه اسمها 8 اوكسو جوانين. يبقى الجوانين بيتحول ل 8 اوكسو جوانين، ودي طفره ميوتيشن، ما ينفعش يكون في حاجه غير الجوانين. ايه 8 اوكسو جوانين ده؟ ما ينفعش. فده سيادتك ايه؟ تبقى طفره. في ناس بتقول ان تاثير الاوكسيدايزنج ايجنت على الدي ان ايه له علاقه بالايجنج، يعني التعرض المستمر لعوامل مؤكسده له علاقه بالايجنج. العوامل المؤكسده بتزيد وقت الاستريس، يعني وانت يورين ستريس بيزيد عوامل مؤكسده. عشان كده تقول لك ايه؟ انا دخلت الكليه دي شعري اسود، طلعت منه شعري ابيض. وفي بنات من كتر الاستريس والتوتر تلاقي كام شعره كده ابيض ولا حاجه. ليه؟ ستريس. بتعملي ايه؟ بتعملي ايه؟ خلاص دونت تاتش، عيب عليك. سلاح حلق ده بنت سنه اولى وجدتي ولا لا؟ حرام عليك، ده بنت سنه اولى ده مش اهم حاجه. عشان كده البناتيت الحلوين اللي يقول لك انا عايزه ابقى صغيره على طول وعايزه شعري ما يبيضش ولون البشره كويس، يشربوا شاي اخضر. ايه سر الشاي الاخضر؟ الشاي الاخضر فيه انتي اوكسيدنت، فسيادتك ستريس مش ستريس، انا شغاله بالشاي الاخضر. كوبايه الصبح وكوبايه بالليل يا باشا، افضل حلوه واموره وبتاع والناس بتعكس له زي الفل. ليه؟ عشان تشرب الاوكسيدايزنج ايجنت وبالتالي مفيش ايجنت بروسيس خالص. كمان يا باشا بيقولوا ان الاوكسيدايزنج ايجنت ليه علاقه بالديجنراتيف ديزيزز، يعني الامراض اللي فيها ديجنريشن زي مرض اسمه الزهايمر ديزيز. يعني التعرض المستمر لعوامل مؤكسده بيجيب الزهايمر ديزيز، والقدره على الموريشن بتقل. شوفوا انتوا بقى ما بتفتكروش حاجه خالص، يبقى الزهايمر ده منتشر عندكم. هات لك يا ابني طن شاي اخضر وحطه في البيت، يعني يمكن يساعد ولا حاجه. يبقى دي علاقه بالايجنج وده علاقه بالنيورو ديجنراتيف ديزيزز زي الزهايمر. يا جماعه الكوزز اوف الميوتيشن سؤال ريت. بدات بتعريف الميوتيشن. يعني ايه ميوتيشن؟ بيرمننت اكسشينج في الدي ان. اصحى معايا يا ابني. اسبابه 5، 2 ايرور و2 و3 اكسبوجر. 2 ايرور في الريبليكيشن، حطيت بيز غلط، ده انا بايدي اهو، او غصب عني حاجه اسمها اسبونتينيوس دي امينيشن او دي بيورينيشن او تاوتو فاريزم. ايرور في الريكومبينيشن، الجيناتيك انفورميشن موبايل تتغير وارجع كما كنت.
تتغير وارجع كما كنت. طب لو اتغيرت وما رجعتش كما كنت خلاص دي سيادتك ميوتيشن. طيب اكسبوجر يا اما ليه حاجه اسمها كيميكال ميوتاجين. يعني ايه ميوتاجين؟ كيميكال يعمل ميوتيشن. طب يعني ايه كارسينوجين؟ ميوتاجين بيعمل كانسر. زي السموكينج فيها ماده اسمها بنز فايرين دي سيادتك تعمل كانسر. وكمان اكسبوجر راديشن يا ايونايزنج يا نان. الايونايزنج زي اكس راي وجاما راي. نان ايونايزنج زي يو في ار بتعمل حاجه اسمها بايريميدين داي. وكمان اوكسيدايزنج ايجنت بتحول جوانين لحاجه اسمها 8 اوكسو جوانين لها علاقه بالايجنج. وكمان نيورو ديجنراتيف ديزيز زي الزهايمر. قول يا حاج. بيزود الاوكسيدايزنج ايجنت وبالتالي بيعمل ايجنج. هو بيطلع ستريس هرمون بيحصل تفاعلات معينه بتزود الاوكسيدايزنج ايجنت. خلاص السنه الجايه ان شاء الله. ثم بص لنفسك يا حاج كده كلنا ستريس يا باشا زي الفل بسم الله ما شاء الله. تعالى بقى لبيت القصيد. ايه التايبس اوف الميوتيشن؟ انواع الميوتيشن. اكتب ريتن لا ولن يخلو منه امتحان. هناك 3 انواع من الميوتيشن. مش حلو؟ ده دلوقتي ده ما ينفعش فوق، ينفع ده ليش فوق. ده ما ينفع ليش فوق. يبقى ايه التايبس اوف الميوتيشن؟ قال لك في 3 انواع. في نوع اسمه بيز سبستيتيوشن ميوتيشن. اسمه كده يا جماعه بيز سبستيتيوشن ميوتيشن. وفي نوع اسمه انسيرشن ميوتيشن. وفي نوع اسمه ديليشن ميوتيشن. يبقى بيز سبستيتيوشن ميوتيشن وانسيرشن ميوتيشن وديليشن ميوتيشن. كده بقول اسمها بيز سبستيتيوشن ميوتيشن. انا جبت سيره كلمه سبستيتيوشن دي قبل كده فاكرها؟ يعني ايه سبستيتيوشن؟ تبديل. فالبيز سبستيتيوشن ميوتيشن تبديل في بيز واحده. يعني الميوتيشن يا فاشله وهي حصلت في نقطه واحده، وعشان حصلت في نقطه واحده اسمها التاني بوينت ميوتيشن. بس ساعات يقول لي في الاكونت جيف ان اكونت اون بوينت ميوتيشن اسمها بيز سبستيتيوشن ميوتيشن او اسمها ايه سيادتك؟ اسمها بوينت ميوتيشن. قال لك اي حاجه من الكودز اوف الميوتيشن دي غيرت بيز واحده فالبيز اتبدلت ببيز خاطئه. بيز واحده بس اللي غلط، نقطه واحده اللي غلط فاسمها بوينت ميوتيشن. ركز معايا بعد اذنك بقى الموضوع غايه في الاهميه. البوينت ميوتيشن دي ليها نوعين. في نوع اسمه ترانزيشن ميوتيشن ونوع اسمه ترانسفيرجن ميوتيشن. يبقى ترانزيشن وترانسفيرجن. الترانزيشن يحصل امتى؟ قال لك لو انا بدلت بيورين بانذر بيورين، ركز معايا يا ابني، او بدلت بايريميدين بانذر بايريميدين، يبقى بيورين اتبدل ببيورين او بايريميدين اتبدل ببايريميدين، ده اسمه ترانزيشن. نفس النوع بدلت بس حاجه من نفس النوع. يعني كان المفروض ايه؟ جبت مكان الاي جي يبقى بيورين ببيورين يبقى اسمها ترانزيشن. كان المفروض تي جبت مكانه سي يبقى بايريميدين مكانه بايريميدين. في طفره بس من نفس النوع، دي اسمها ترانزيشن. اما كلمه ترانسفيرجن يعني عكس اعكاس المحامي. يعني بدلت البيورين ببايريميدين او البايريميدين ببيورين، ده اسمه ترانسفيرجن. ترانسفيرجن عكس بعض. جبت بيز بس من النوع المقابل. يبقى في نوعين، ترانزيشن بدلت بيز ببيز من نفس النوع، ترانسفيرجن بدلت بيز ببيز ثانيه بس من نوع مختلف. طب في حته مهمه قوي يجاوبها واحد يفهم، هي الميوتيشن دي تعمل dangerous effect وسيريس دامج لو هي على التمبلت ستريند ولا على الكودنج ستريند؟ طب نبدا بالسؤال الاصل. هي تعمل dangerous effect لو في الانترون ولا في الاكزون؟
اكزون طبعا. الانترون ده ما بعملش له بروتين. طب على التابلت ولا الكودينج؟ الاثنين. الاثنين احسن يا واد يا احمد يا رعيل. الاثنين. ليه بقى الاثنين؟ بص معايا. اكيد لو حصلت في التابلت تعمل سيادتك يعني مرض. ليه؟ عشان التابلت هو اللي بيصنع منه البروتين. بس لو حصلت في الكودينج هي دلوقتي في الكودينج، بس لما يحصل ريبليكيشن هتنتقل للتابلت. فاكر لما خدنا ديامينيشن اوف سيتوزين تيوراسين، مش بعد شويه الجي اللي كان قصاد اليو ده اتقلب بقى ايه لما عملت ريبليكيشن؟ ما نفس الكلام. هي دلوقتي في الكودينج، بس لما اعمل ريبليكيشن البيز الخاطئه دي هقراها واعمل قصادها بيز خاطئه في التابلت. يبقى الميوتيشن تعمل ديزيز لو حصلت في التابلت ستراند او حتى في الكودينج ستراند. واصله ولا؟ اللي مش فاهمها يرفع ايده. بص يا باشا، لو عندي هنا ايه وقصادها تي، ده صح ولا مش صح؟ صح. الاي دي غيرتها بجي، هل جي قصادها تي ده صح؟ دي طفره، بس انا الطفره في الكودينج فما عنديش مشكله. بعد شويه لما يحصل ريبليكيشن مش هعمل سيبريشن للتو ستراند صح؟ والجي دي هتبقى تبلت، هقراها هجيب قصادها مين؟ سي. ما كده التي اللي كانت في التبلت بقى قصادها مين؟ بقى مكانها سي. يبقى الطفره انتقلت للتبلت فتعمل مرض. شكلها ما وصلتش برضه. لا ده سهل خالص يا جماعه. ايوه دي اللي هتدي بروتين بقى. المفروض في التبلت يبقى تي، بقى في التبلت سي. اشرح لي بعد ما اخلص يا مش صعب للدرجه. يبقى لو هي في التبلت تعمل مرض، ولو هي في الكودينج لما اعمل ريبليكيشن هتنتقل الطفره للتبلت لما اعمل ريبليكيشن، وبالتالي برضه يحصل سيادتك مرض. طب ايه الافكت اوف البوينت انويليشن؟ ماذا سينتج عن البوينت انويليشن؟ هينتج عنها 3 حاجات وهنزود عليهم واحده يبقى 4. يا اما هينتج ميس سنس ميوتيشن، يا اما نون سنس ميوتيشن، يا اما سايلنت ميوتيشن، وزودنا واحده على الكتاب اسمها سنس ميوتيشن. تعال نشوف ايه الانواع دي. نبدا باول افكت اسمه ميس سنس ميوتيشن. ميس سنس ميوتيشن يعني ايه كلمه ميس؟ يعني ميس لو قلت يا نوع في ميس اندرستاندينج بيننا وبين بعض. يعني ايه ميس اندرستاندينج؟ سوء تفاهم. ربنا ما يجيب اي سوء تفاهم ابدا يا رب، ابدا. ازاي؟ فميس يعني سوء، وسنس يعني معنى. فميس سنس يعني ايه؟ سوء معنى. ميس سنس ميوتيشن بيحصل ايه في الميس سنس ميوتيشن؟ ركز معايا قوي. في الميس سنس ميوتيشن بجيب بيز حصل فيها ميوتيشن وبالتالي replaced by wrong base. هذه البيز كانت يوما ما جزء من كودون. لما اتبدلت البيز اتبدل الكودون وبقى عندي مين؟ wrong كودون. الكودون ده كان كودنج لامينو اسيد معين. لما حصل ميوتيشن واتبدل الكودون بقى عندي سيادتك رونج امينو اسيد. الامينو اسيد ده كان جزء من بروتين سليم. لما بدلت سيادتك الامينو اسيد بقى عندي رونج بروتين وده غير سليم وينتج عنه وجود مرض. هنا المعنى هو الامينو اسيد، عشان بدلت الامينو اسيد بامينو اسيد مختلف عشان المعنى اتغير، المعنى بقى سيء فسميته سيادتك ايه؟ ميس سنس ميوتيشن. بيز ريبليسد باي ارونج بيز، وبالتالي كودون ريبليسد باي ارونج كودون. الامينو اسيد اللي كان جاي من كودون صح اتبدل بامينو اسيد مختلف عشان الكودون اتغير، وسيادتك البروتين يتبدل برونج بروتين عشان المعنى اتغير، الامينو اسيد اتغير، وبالتالي سميتها ميس سنس ميوتيشن. الكلام ده خدناه زمان في اكزامبل اسمه سيكل سيل انيميا.
فاكر the 6 amino acid in the beta chain كان جلوتاميت واتبدل بفالين لان بيز برونج بيز وكودون برونج كودون فجلوتاميت بقى فالين فالهيموجلوبين ايه وده النورمال بروتين بقى هيموجلوبين اس وده رونج بروتين. شفت ازاي؟ ممكن سيادتك الميسنس موديشن ينتج عنها ليتل افكت لو امينو اسيد متشابه، يعني امينو اسيد زي الاولاني سيرين بقى ثريونين لما زي بعض او اتش و اتش برضه. طب جلوتاميت بقى اسبارتيت ما قريبين من بعض. لكن لو بدلت امينو اسيد بامينو اسيد بعيد خالص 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 زي الجلوتاميت اللي هو اسيدك بفالين ده نون بولر وقتها هيحصل دمج. يبقى ساعات الميسنس ينتج عنها ليتل افكت ساعات لو امينو اسيد قريب شويه. لكن لو امينو اسيد من نوع تاني حاجه مختلفه خالص يبقى وقتها ينتج عنها سيادتك دينجرس افكت زي ما خدنا في السيكل سيريك. وان عشان المعنى اتغير سميتها ميسنس ميوتيشن. طب تعالى اللي بعدها بقى. اللي بعدها اسمها نونسنس. ونونسنس مفيش معنى. نونسنس مفيش معنى. حصل في ايه؟ قال لك نفس الكلام بالظبط برضه. عندي بيز replaced by a wrong base. بيز اتبدلت برونج بيز. هذه البيز كانت جزء ايه؟ من كودون. فلما اتبدلت برونج بيز بقى عندي رونج ايه؟ رونج كودون. بس الرونج كودون ده هو ستوب كودون. ده نون سنس كودون. وبالتالي حصل كلمه احفظها كويس قوي اسمها بري ماتيور ترمينيشن اوف الترانزليشن. كلمه بري ماتيور يعني قبل النهايه الطبيعيه. بمعنى بص معايا ده الام ار ان اي وده ال 5 برايم ان وده ال 3 برايم ان وكنت بوصل هنا الكودون رقم 1000 مثلا. الكودون رقم 1000 كان يو ايه فاستوب بعد ما اوصل ل 1000 كودون للنهايه الطبيعيه. جيت مثلا عند الكودون رقم 20 رقم 20 مثلا كان سيادتك يو سي اي مثلا اتبدل بقى يو اي اي مع بيوتيشن اهو. هل هوصل للكود الرقم 1000 ولا هستوب عند 20؟ هستوب عند 20 فاسمها نونسنس. فنونسنس ميوتيشن من اسمها كده انا بدلت بيز برونج بيز وكودون برونج كودون ستوب كودون نونسنس كودون عشان الكودون جه مكانه نونسنس كودون اسمها نونسنس ميوتيشن. وحصل ايه؟ الافكت ايه؟ بريماتشور ترمينيشن. كلمة بريماتشور ترمينيشن يعني وقفت قبل النهاية المعتادة. بريماتشور ترمينيشن اوف الترانزليشن. وبشوف زي ده في الثلاسيميا. بعض انواع الثلاسيميا بيحصل فيها نونسنس ميوتيشن. ايوه ماشي. الام ار اي دي حاجة فيزيولوجيكال انا اللي عملتها بنفسي، لكن دي حاجة باثولوجيكال مرض غصب عني. طبعا نفس الفكرة في كودون فعرفت تستوب بس هناك انا اللي بعمله ومفيد وبيعمل لي فاريابيلتي في البروتين. ده غصب عني ده ديزيز ده باثولوجي. تعالى يا باشا للنوع الثالث. والنوع الثالث بقى اسمه سايلنت ميوتيشن. ده بقى ابن المحظوظه. سايلنت ميوتيشن سايلنت بيقول لك نفس الفكره. بيبقى عندي بيز والبيز برضو replaced by a wrong base ويبقى عندي كودون برضو replaced by a wrong كودون. بس الكودون الجديد same or wrong كودون. هو كودون wrong هو wrong كودون بس هو كود for the same amino acid يعني هو same or wrong كودون وبالتالي the amino acid gives the same amino acid والبروتين gives the same protein. الراجل ده عنده طفرة عنده طفرة. هي طفرة دي اتشينج في الدي ان ايه ولا الام ار ان ايه ولا البروتين؟ الدي ان اتغير بس البروتين هو عنده طفرة بس ما عندوش ديزيز. عنده ميوتيشن لكنها سايلنت فاسمها سايلنت ميوتيشن. ليه؟ لان البرودكت هو البروتين هو نفس البروتين شكل. فيا باشا سايلنت ميوتيشن اللي في الكتاب هي الميسنس والنونسنس والسايلنت.
في نوع رابع انا مزوده لك اعرفه اسمه سنس ميوتيشن. ايه بقى السنس ميوتيشن ده؟ برضه بيز ريبليسد باي ا رونج بيز، بس الرونج بيز دي جت سيادتك في نون سنس كودون، فالنون سنس كودون اتحول لسنس كودون. متخيل؟ يعني اليو اي اي مثلا بقت سيادتك يو جي اي او خليها يو سي اي مثلا، يبقى اليو اي اي بقى يو سي اي، وبالتالي انا جيت عند ستوب كودون وعملت فيه موديشن، يبقى ستوب ولا هكمل؟ هكمل ويديني ابنورمالي لارج بروتين. ليه انا مش هقف عند الستوب كودون ده حصل فيه موديشن فاروح مكمل. عارف الحته اللي اسمها 3 برايم يو تي ار اروح مترجمها، كله بيترجم وبالتالي دي ابنورمالي لارج بروتين. ودي برضه جنان، ودي سيادتك برضه ايه طفره، بس انا حولت نون سنس كودون لسنس كودون فسميتها سنس ميوتيشن. يبقى سيادتك انا عندي 4 انواع من البوينت ميوتيشن. لا السنس يعني مختلفه بس مش ده، وهو عند واحد بس هو كامل عند المعدل. في فرق ما بين فيسيولوجيا وباثولوجيا، دي كلها امراض ما تلخبطش حاجه طبيعيه في الباثولوجيا. يبقى السنس بيز برونج بيز، كودون برونج كود، وامينو اسيد برونج امينو اسيد، فبروتين رونج بروتين. المعنى اتغير يبقى انا بالسنس. النونسنس بيز برونج بيز، وكودون بستوب كودون بنونسنس كودون، فحصل بريماتشور ترميشن للترانسليشن فسميتها نونسنس ميوتيشن. هنا في السايلنت بيز برونج بيز، كودون برونج كودون لكنه سينروم، يعني كودين فور ذا سيم امينو اسيد، فالامينو اسيد هو والبروتين هو عنده طفره عنده ديزيز لا، فاسمها سايلنت ميوتيشن. السنس الطفره جت في ستوب كودون فتحول النون سنس كودون لسنس كودون، فهكمل من غير ما اقف ويديني ابنورمالي لارج بروتين. هو جايب لك كده مثال حلو قوي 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 على الميوتيشن، وجايب سيادتك كودون اوف 3 اسمه يو سي اي. فاليو سي اي ده كودون فور 3. يقول لك لو غيرت سيادتك السي وحطيت مكانها اي فحصل طفره في تاني بيز، السي بقت اي فتحول اليو سي اي ليو اي اي. نوع الطفره دي سنس ولا نون سنس ولا سايلنت ولا مش سنس؟ نون سنس. يبقى هنا اكتب جنبها سيادتك نون سنس. ليه؟ عشان حولت الكودون العادي لستوب كودون، حولت الكودون العادي لنون سنس كودون، فدي اسمها نون سنس ميوتيشن. طب سيادتك لو غيرت الاي وحطيت مكانها يو، يعني بقى يو سي يو، ويو سي يو ده كودون برضه بيكود فور 3، يعني اليو سي اي بتاع السرين اتحول ليو سي يو ده برضه بتاع السرين. دي اسمها ايه دي سيادتك؟ دي سايلنت ميوتيشن، عشان بقى عندي نفس الامينو اسيد، بقى عندي كود جديد بس هو سيرو بيكود سيادتك ايه؟ فور ذا سيم امينو اسيد، فجنبها سيادتك اكتب سايلنت ميوتيشن. طب لو غيرت اليو بسي فبقى عندي سي سي اي وده كود فور البرولين، ده سيادتك اساميها ايه دي؟ مش سنس ميوتيشن. وممكن يحورك ويجيب لك امثله ويقول لك نوع الميوتيشن. انا لما بدلت اليو سي اي وعملت طفره في السي بقت ايه؟ فبقى يو اي دي نون سنس عشان وقفت ايه؟ الترانزليشن. لكن اليو سي اي بقى يو سي يو وستيل بكود لنفس الامينو اسيد اسمها سايلنت. طب لو بدلت اول سيادتك بيز وبقت سي سي اي لا كود اتغير وبقى سيادتك بروتين. ممكن استفيد من الرسم دي استفاده اكبر من كده. ايه بقى الاستفاده؟ فاكر لما قلت لك ذا لاست از ذا ليست؟ وفاكر لما قلت لك ان اول تو بيز في كود هما الاسينشال، ولو غيرت اول بيز يتغير الكود ويتغير الامينو اسيد، ولو غيرت تاني بيز يتغير الكود ويتغير الامينو اسيد، بس لو غيرت تالت بيز نفس الامينو اسيد. يبقى اللاست هي الليست ولا لا؟ التغيير في الاول او تاني بيز يعمل طفره، وطفره تؤدي الى مرض. تغيير تالت بيز ممكن يعمل طفره لكن لا تؤدي الى مرض، لان اللاست بيز في الكودون هو الليست الكودون.
طب تعالى نشوف النوع التاني. ده النوع الاولاني اللي اسمه بيس سبستيتيوشن او بوينت ميوتيشن. النوع التاني بقى اسمه ديليشن ميوتيشن، والتالت اسمه انسيرشن ميوتيشن. اخدهم مع بعض. قول يا باشا. يلا يا باشا. انسيرشن، ركز معايا، او ديليشن ميوتيشن. هقول الاثنين مع بعض عشان الاثنين زي بعض. ركز معايا يا بابا، ركز معايا. انسيرشن اضافه، ديليشن يعني اشيل، حذف. بص يا باشا، والنبي ركز معايا فيها بقى فكره. يا بنتي ركز الله حق. لو عندي ام ار ان اي، ده ال 5 برايم ان، ده ال 3 برايم ان. هنا اهو كودون اسمه اي يو جي، كودون اسمه سي سي اي، كودون اسمه اي يو سي، كودون اسمه جي سي اي، وفي الجي وسي كلها جماعات، اي وسي وجي وسي كلهم زي الفل. وادي سيادتك اي جي يو وهكذا. ده الام ار ان بتاعك، وانا بقرا 3 في اتجاه 5 3. حلو الكلام. زود واحد تاني عشان تبقى واضح. بيقول لك ما تيجي كده في نص الام ار ان ونعمل انسيرشن لبيز. يعني اجي في النص كده واعمل انسيرشن لوان بيز، ولنفرض ان هو ايه؟ هل بيفور ذا انسيرشن حصل اي تغيير؟ لا. بنهار اي يو جي سي سي اي يو سي زي ما هي. بس بعد الانسيرشن في تغيير؟ بص لما هقرا اي جي سي ده كود، اي جي يو كود، سي اي جي كود، يو جي جي كود. يعني كل كودز ما بعد الانسيرشن اتغيرت. قال لك حصل شيفت للريدنج فريم، اطار القراءه اتشفتت بيز، وبالتالي ولما كل الكودز اتغيرت بعد الانسيرشن كل الامينو اسيد تتغير ويديني توتالي ديفرنت بروتين. ليه انسيرشن بس اوف 1 بيز؟ طب ما تيجي نعمل انسيرشن ل 2 بيز، يعني احط سيرتك اي. هل بيفور الانسيرشن في تغيير؟ هو طب بعد الانسيرشن في تغيير؟ في تغيير سيادتك. لما اجي هقرا كده اي جي جي اي جي يو سي اي جي يو جي، كل الكودونز بعد الانسيرشن ايه؟ اتغيرت. قال لك كده حصل شيفت اوف ذا ريدنج فريم، اطار القراءه اتشفتت 2 بيز لقدام. فالطفره دي اسميها فريم شيفت ميوتيشن. انسيرشن ل2 بيزز ل1 بيز او 2 بيز، ده يعمل شيفت للريدنج فريم، وكل الكودز بعد الانسيرشن تتغير، وبالتالي الامينو اسيد تتغير ويديني توتالي ديفرنت بروتين. طب لو عملت انسيرشن ل3 بيزز، والنبي ركز معايا قوي دي، هل قبل الانسيرشن في تغيير في كودز؟ لا. طب هل بعد الانسيرشن في تغيير؟ لا. نفس هو انا اعرف ايه ده كودون، جي اي كودون، جي يو سي كودون. يبقى عندي 1 كودون اكسترا ب1 امينو اسيد اكسترا، لكن الريدنج فريم هي. يبقى انسيرشن اوف 3 او اسمع دي او مالتيبل اوف 3، يعني 3 6 9 12. هل يغير الريدنج فريم؟ يبقى عندي كودون او 2 او 3 زياده بقى امينو اسيد او 2 او 3 زياده دون تغيير ان ذا ريدنج فريم. واصله ولا؟ يبقى اللي يعمل فريم شيفت انسيرشن لمين؟ لواحد او 2 بيز. طب تعالى نفس الكلام نطبقه على الديليشن. يعني هعمل ديليشن بقى. بص معايا، اصحى والنبي ركزوا والنبي. جيت في وسط الام ار ان اي وعملت ديليشن لبيز اسمها جي. هل قبل الديليشن في تغيير؟ نفس الكود زي هيك. طب بعد الديليشن هل الريدنج فريم اتغير؟ طبعا. بص هقرا جي اي جي يو سي اي جي يو جي كله اتغير. طب هل ديليشن ل2 بيزز تغير الريدنج فريم؟ كل الكودونز اتغير، اي جي يو سي اي جي وهكذا. طب هل ديليشن ل3 بيزز تغير الريدنج فريم؟ لا. هيبقى عندي 1 كودون ليس
بوان امينو اسيد بس دون اي تغيير في الريدنج فين. فاللي يعمل فريم شيفت ميوتيشن اسمها معايا انسيرشن او ديليشن ل1 او 2 بيزس او مالتيبل اوف ايه اوف 2 يعني 4 8 16 وهكذا. لكن سيادتك ركز معايا انسيرشن او ديليشن ل 3 او مالتيبل اوف 3 مفيش فريم شيفت ميوتيشن. ايهما اكتر انسيرشن او ديليشن 1 2 اور 3 1 و 2. الفريم شيفت ميوتيشن از ليثال از فيتال موتيف. لو خدنا مثال كي جي 1 على الكلام ده، انا فاكر لما كنت في كي جي 1 الميس كانت بتشرح لي الفريم شيفت ميوتيشن بالطريقه دي. طبعا كنت باخد في كي جي 1 فريم شيفت ميوتيشن فده طبعا كده ازاي؟ كانت بتقول لي في لغه، اللغه دي كلمات وكل كلمه 3 حروف. كانت بتقول لي في كي جي 1 كده كات هاز هات، ده في كي جي 1 كات هاز هات، وعملت انسيرشن سيادتك لحرف واحد بس. اقرا كده دي سي اي تي اتش اي اس اتش اي. هل في اي معاني؟ مفيش اي معاني. المسكه تقول لي طب ايه رايك اعمل انسيرشن ل2 بيزس اي دي سي اي دي اتش، مفيش اي معاني. ده لو عملت انسيرشن ل3 بيزس وبقى مان كات هاز هات، المعنى هو ولا لا؟ بس عندي كلمة زايدة امينو اسيد زايد وهي دي الميوتيشن. المرة الجاية اشيل اكسبريشن. جود لك. انت بتصور مركز ارمي الشطه. ارميها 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 يا مصطفى.